اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عاملين ايه يا مطبخ ام حسن؟ عاملين ايه يا حبايبي؟ وحشتوني. النهارده معانا حاجه مفاجاه كده، وهنتكلم عليها ونشوف فايدتها ايه باذن الله كده مع بعض. الفيديو ده ايه؟ ميه مغليه. هنحط فيها ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شويه كمون كده مطحون ناعم اهو. كمون ايه؟ ناعم. وهنا انا جبت ايه؟ كرنب. بسم الله الرحمن الرحيم كده. كرنبه اهيت، شايفينها؟ عاملاها كوقداء مخصوص اهو. عملت ايه؟ بالسكينه داير ما يدور كده، وقمت شايله الرز وغسلت الكرنبه دي تحت الحنفيه كويس قوي. وبعدين حطيتها في مصفى تتصفى والميه دي تغلي، نقوم حاطين فيها ايه؟ الكرنبه. خلاص. احنا دلوقتي نشيل ايه كده؟ الورق الاخضر ده. الورق الاخضر ده اوعوا ترموه. الاخضر ده اي حاجه خضرا يا جماعه بتدي فايده جامده قوي للجسم، زي النعناع وزي البقدونس وزي اي حاجه. يعني اما اعمل بقى الكرنبه تسويها، اسلقها او حاطه اخر حاجه ديت واقوم مغطيه عليها وسايباها تاخد ايه؟ البخار بتاع الميه، لان دي ايه؟ عايزه ايه؟ تغلي جامد قوي. عشان ده هنحطها ايه؟ في الارض بتاعت ايه؟ ارضيه الحله. الورق الاخضر ده فايده الكرنب ايه يا جماعه؟ ده بيقول لك علشان الامراض السرطانيه. بعيد عننا يا رب وعن الجميع. يعني اما الواحد بياكله كده مش بيشفيه من مرض الخبيث اللي هو السرطان، لا، ده بيدينا ايه؟ وقايه. يعني بيقول لك الوقايه خير من العلاج. يعني ايه؟ ناكل الحاجات دي. الكرنب من الحاجات دي اللي هي بتدينا ايه؟ وقايه من الامراض السرطانيه. فايدته جامده قوي. زي القرنبيط، زي الفجل. كل حاجه خضراء يا جماعه فيها فايده. الجرجير فيه حديد، السبانخ فيها حديد. البقدونس طبعا فيه فايدته. الشبت يا جماعه بيقول لك صيدليه ببيتك. فايده كبيره قوي للجميع. هقول لك ايه؟ بيوقيك من امراض كتيره قوي. الوقايه خير من العلاج. مش كل حاجه برشام وناخد ادويه وحاجات ونتعب يا جماعه، لا. وكمان الكزبره، قال لا، شوف ريحتها بتبقى قويه جدا لما تقطعها ازاي. الفايده بتاعتها برضو جامده قوي في الجسم يا جماعه. اي حاجه خضراء فيها فايده. فاتمنى ان انتوا تكونوا ايه؟ خدتوا فكره كده عن الكرنب، وانا عاملاه معاكم قبل كده. وهنشوف دلوقتي اما الميه دي تغلي كده هنحطه باذن الله فيها، وهتستوي التقطيع وكله. دلوقتي دي هنحطها اهي. الميه خلاص اهي كده ايه؟ على وشك الغليه. اول ما تغلي نحطها. وهوريكم حاجه كده دلوقتي كمان. بصوا يا جماعه، دوت ورق. ده مش سل، ده ورق لفت. شايفينه؟ ده قال لك جميل قوي. انا صراحه ما جربتوش قبل كده. شفت حد عامله فقلت ايه؟ هجرب ورقتين كده وهبقى اقول لكم. كنت واخده وانا بشتري الكرومبه، خدتها من تحت الكرومبه عندها شويه لفت ومقطعه الورق ده. باخد شويه، قالت لي خدي اللي انت عايزاه. جبت حاجات بسيطه كده عشان اول مره صراحه اعمل. انا جربت قبل كده ورق الخس، طلع حلو. هو مش بنعمل ورق العنب اهو، ده ورق الخس، ده ورق اللفت، ورق الخس. والحاجات الخضرا دي كلها يا جماعه حلوه، ما نرميش حاجه. انا جبت واحدتين اهم، قلت ايه؟ اشوف كده ايه؟ احشيه مع دي مع الكرنبه. هحشي كده حاجات بسيطه وادوقها. لو والله حلو هبقى اعمل تاني، مش حلو خلاص هندوقه كده. يعني كل واحد كده واحده او اتنين او حبه دول. هياخدوا ايه يعني؟ 3 4 معالق رز. كل ورقه تاخد معلقتين رز، مش هنكتر. نحطها بقى ونشوفها ايه لما تستوي. الميه اهي بتغلي. بس بقى ايه؟ حطيتها في الحله اهيت، وما تستوي بقى هنرجع ونشوف. هاخد بالكبشه كده، هاخد بالكبشه كده الميه المغليه دي ونحط ايه جواها كده. بص تلاقي ايه؟ كله بيستوي. والورقه اللي استوت نقوم شايلينها. ناخد كده كده. الورقه اللي تستوي نشيلها كده. هتبقى سهله قوي. ليه؟ لان انا عاملاها بالسكينه. اما قطعت الراس اهي. دي ما تستوي بقى كلها كده. اللي تستوي احطها هنا في المصفى. محضره مصفى تحتها الغطا. نعمل كده. الميه المغليه دي تسوي ايه؟ كل اللي جوه. كان اسهل يا جماعه من زمان بنقطع ورقه ورقه او حاجه. لا، كده لقيناها اسهل وبسرعه بتتعمل. وما تستوي بقى نرجع مع بعض ونشوف الدنيا فيها ايه.
بصوا بقى يا حبايبي، انا دلوقتي ايه لقيت ايه بقيت الراس جوه وقمت عاملاها كده بالسكينه داير ما يدور. خلاص اهي شلتها. وبعدين بقى ايه باخد كده الميه واحط في النص كده. بصوا تلاقي ايه كله كده يستوي. بقيت اعمل كده او قلت ايه اوريها لكم اللقطه دي عشان اوريها لكم. دخلت كده الميه في كله. هتعرفي ازاي ان هو استوى؟ من دي. دخلي كده السكينه كده في الورقه كده تلاقيها اهي بكل سهوله دخلت فيها في العروق دي اهي. بصي دخلت ازاي استوت، بس عشان سخنه مش قادره امسكها اهي. استوت. خلاص بقى جامد كده لما ايه تتحرق. نعمل ايه بقى؟ نطلعها. بسم الله الرحمن الرحيم. كنت بطلع ايه هنا طلعت ورقه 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 ورقه، كل اللي تستوى اطلعها اهو. بصوا دي استوى ازاي اهو. ما تخلوش لما يتهري قوي عشان لسه هتحط عليه ميه وهيستوي مع بقيه الرز، ولسه ما تحط عليه دي كمان. ده بركناه اهو عشان ايه. وانا بحمر البطاطس سلقاها وبحمرها. نطلع هنا ايه كده اهو. ده كده البخار ده والميه دي اهو. ما تزوديش السوا عشان الورق ما يتقطعش وتهري منك. دي كمان لسه ايه هنسويه. البخار ده لما تحطيه على بعض كده خلي بالك البخار دوت بيكمل سوا لو في حاجه فيها طاقه كده ولا كده. تقعدي بقى يبرد بقى كده وتقعدي على الترابيزه تفردي على الترابيزه الاكل. والحيدان دي على فكره يا جماعه بتتقطع بتتخلي شويه ملح وشطه تشوفيها كويس جدا. شويه ملح وشطه وتعمليها. هنحط بقى دلوقتي ايه الورق الاخضر ده بقى كده ايه براحته. تغطيه بقى وتسيبيه. وده ايه ورق اللفت. اول مره ايه هجربه وبقول لكم عليه. انا شفته بقى ناس عاملاه فقلت اعمل انا كمان اشوف. كل حاجه خضرا فيها فايده. عجبنا تجيبي اللفت تخلليه استفدتي باللفت. والورق تخلليه والورق تحشيه. حتى لو مش هتحشيه هتحطيه في ايه فرديه الحله من تحت. وده كده بتاخدي الورق الاخضر قوي ده كده يعني اللي فاتح ده بتاكلوه تحشيه. واللي هو غامق قوي كده ممكن تحطيه من تحت. ما جبتيش بقى ورق اخضر كرنب وقطعتهولك وقلت مش عايزاه عشان الشيله او اي سبب تعملي ايه. هنقلب بس هنا كده ونرجع. بصي جميله ازاي ما خدتش سوا وما تشربش زيت. سلقتها ورشيت عليها شويه ايه ملح وكمون وحاجات ومحتاجات كده واهي. بطاطسايه اللي عايزه كده براحتك. اللي عايزها هتتهرس كده براحتك. نهرسها كده ايه هرسها كده ايه بكوبايه. نهرسها كده بكوبايه كده قدامكم او بالهراسه بالشوكه اي حاجه. المهم ايه تضغط عليها كده حط عليها كل حاجه. حط عليها كمون وملح و الكركم كل حاجه. هرسها بقى وارجع ايه واطلع البطاطس دي وديت ونشوف بقى الدنيا فيها ايه مع بعض. انتوا منورين يا مطبخ ام حسن. اللي ما اشتركش يشترك يا جماعه. اللي ما عملش لايك يعمل لايك. كلمه كده تشجعنا عشان نستمر ونفضل معاكم على طول. هنرجع بقى هكون هرس دي وطلعت دي ونشوف بقى ده هنعمل فيه ايه. ده هو يبرد وهمسك بقى ايه ورقه ورقه كده. بسم الله الرحمن الرحيم. بقى كده ايه بعمل كده بالسكين كده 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 وتقوم طالعه الرز دي كده. ماسكه بايديك الاتنين بقى كده وتعملي كده. تقطعها ايه للاخر خالص. دي تطلع كده القرش ده وتمسكي بقى الورق ده تقطع كده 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 كده. تقسيه تبع الصباع اللي انت عايزاه. ونطفي بقى البطاطس عشان ايه شكلها كده ايه اتحمرت وكفايه عليها. راح اطلعها واهرس دي ونرجع مع بعض نشوف الورق ده اخباره ايه. شوفوا يا حبايبي مسكت العود كده كنت مقطعاه وقطعت الورقه طويله كده واشد اهو واقطعها بقى كده. شايفين على قد ايه الصبع اللي انت عايزاه. سكينه كده وتقعدي وترصي وتعملي براحتك. والعيدان عايزه تخليليها خليليها.
هرص كده، بص كله كده على بعض اهو، كله كده واخلص بقى الكميه كلها وارجع لكم. شوف هنعمل مع بعض ايه. ده اهوت بيتسلق كده خلاص. ده كده ايه هطلعه، بس هسيبه في البخار شويه عشان ايه ده بيطول شويه. خلاص. ورق اللفت كمان اهو استوى. هطفي بقى كده عليه خلاص. بصوا بقى ده الطبق ده طلعت البطاطس. البطاطس طبعا فيها نشويات. الطعمية فيها الفول المدشوش والخضرة، شبت بقدونس كزبرة، فيها فايدة كبيرة. والبطاطس فيها نشويات للأطفال وتشبعهم. في اللي عايزة محمرة حمرتها له. البتنجان دوت مخليناه بالتومة والفلفل والكمون والشطة وكل حاجة. ودي بطاطس المهروسة اللي عايز. ودي السلطة، طبق السلطة دوت ملين. البصل دوت يا جماعة انسولين للي عنده السكر. الطماطم ديت ايه مقوية وبتبعد ايه، تدينا مقاومة لايه ان احنا ما يعني الامراض السرطانية وكده. يبقى والفلفل السبايس اللي عايز يحط، مش اهو، اللي مش عايز يحط رومي. الفلفل والالوان دي يا جماعة جميلة ومهمة قوي. والليمون تحطي ليمون كده عليه، اللي عايز يعصر ليمون تحطي. بتاع الليمون ما برموهوش، بسلقه وناكله. والجرجير كل حاجة يا جماعة فيها فايدة جامدة قوي. شايفين جرجير وبتنجان بطاطس. طبق ايه احلى فطار اهو. معاكي حته بيضه، معاكي بيضايه، معاكي معلقه جبنه، مفيش معلقه فول، مفيش ولا اكل اهو. ومع العيش وبالهنا والشفا. يبقى كده احنا ايه فطرنا اهوت. واحنا بنسلق ايه الكرنب ووضبنا. حمرنا بطاطسايه وهرسنا بطاطسايه وهي محمره ومسلوقه جميله يا جماعه، ما تشربش زيت. جميله قوي قوي قوي. وهنرجع مع بعض ونشوف الدنيا فيها ايه. بصوا بقى يا حبايبي، لما الكرنب بقى خلاص استوى، مسكته عملت ايه، قطعت من هنا كده وكده بالسكينه اهو العروشه بتاعته. دي الوزه اللي ايه اللي بنحطها في وسط الحله كده بعد ما نعمل لفه او اتنين في الحله ونحط فيها رز. دي بتبقى جميله ومسكره. احنا بقى في العيله مسمينها الوزه اهي. بصوا بقى اما قطعت العرش ده كده، العيدان دي، وطلعته كده واقطع بقى كده اهو كده بالسكينه كده كده بكل سهوله. مش هتاخد منك اوام، ثواني اهو. كله كده يتقطع اهو. ودول بيتحطوا في ميه وملح وشطه ويتخللوا العروش دي. وده الورق الاخضر اهو، بتحطيه من تحت، او عايزه تخليه تعمليه تحشيه بيبقى جميل برضه. وده ورق ايه اللفت، بيبقى جميل تحطيه من تحت في ارضيه الحله او تحشيه. انا هحشيه المره دي وادوقه كده طعمه ايه. بص بقى واحده تانية اهي، الواحده افردها كده واقطع كده وكده واطلع العود. وبعدين ادوس بقى بالسكينه كده وكده. وبعدين هنعمل ايه، مش هعمله بقى اهو. عملت كل ده كده والعيدان اهي. اجمعه بقى كده كل ده. واحده تانية اهي عشان نشوف مع بعض. نقطع كده وكده ونقوم اهي السكين ونشيل ونحط كده. مش هنحشيه بقى النهارده. هنعمل ايه، هنسيبه تحت يعمل ريحه؟ لا، نحضر كيس كده وصينيه تحتيه او طبق فل ونرصه الرصه دي. شايفين الاخضر يبقى من تحت والابيض من فوق، عشان الابيض ده مش هيستحمل اهو. كله نجمعه بقى كده كده على بعض كده ونقفله. طبعا هو كده بارد اهو. بسم الله ما شاء الله. تقطعوا التقطيعه اللي انتوا عايزينها. عايزاه كبير قطعيها كبير، قطعيها صغير قطعيها صغيره. كل واحد تبع مزاجه. وممكن ساعة ما انت مقطعاه كبير تيجي ساعة ما تحشي ممكن ايه تصغري براحتك اهو. لو عايزه ايه تخلصي بتقطعي كبير كبير اما تيجي بقى تحشي تخلصي تعملي صغير. كل بقى محضره البقدونس، متقطع بقدونس وكزبره وشبت، وعامله الصلصه ومعصجه بصل. هتشوفوا انتوا دلوقتي، خليكم معايا في الفيديو وانتوا هتشوفوا الدنيا فيها ايه. الورق اهو كده. ده كده لو انتوا ايه مش هتشيلوه مش هتحشوه. بجمع كله ازاي على بعضه ولا يحصل له اي حاجه. وما تكون هتحشي بقى بنزليه من بالليل، او مثلا نسيتي تنزليه الصبح حط عليه شويه ميه كده هيفك على طول. تجمعيه كده بقى اهو وفي صينيه كده عشان ايه وتربطيه ربطه حلوه. تربطي بقى الربطه دي كده اهو في الصينيه. ليه؟ عبال ما يجمد، عشان لو حطيتيه كده ممكن ايه حاجه تهرسه. تحتيه صينيه كده او طبق فله او اي حاجه جامده تمسكه وتطبقي الكيس كده اهو وتشيليه خلاص. وتحط، نسيت احط ده، بحط ده برضه جواه هو ده وده.
بس ما تبقوش تدوسوا على ورق اللفت قوي، عشان بصوا اتهرى مني ازاي. بصي اتهرى، متدوسوش عليه قوي. والعيدان دي اخد احطها في شطه وملح وتتاكل مخلل. تعالوا بقى ايه نشوف بقى ايه اللي على النار دلوقتي. تابعه برضو ايه المحشي، خليكم معايا عشان تشوفوا بقيه الفيديو. هنرجع مع بعض دلوقتي. بصي يا حبايبي هنا ايه بعمل ايه. طب خلاص احنا خلصنا بقى ايه الورق وقطعناه وشلناه. بصوا هنا ايه بصله وبعصج انا ورق ايه، ورق لورا كده بعصجها كده. انا هعمل النهارده ايه اكله ايه. قلت اعصج البصل المحشي للمكرونه. قلت اعمل بقى ايه كميه كبيره مني وواقفه. واللي اتحمر ده هاخده اعمل بايه دلوقتي هتشوفوا. اهو اللي اتحمر تحت ده هتشوفوه دلوقتي هاخده اعمل بيه. اهو شايفين منظره يعني ده مش هيترمي. انا مطيه النار اهو. ورق اللورا ده يا جماعه عشان الكوليسترول اللي هي الدهون الضاره في الجسم. سراهيت عامله بصره النهارده. بصوا ضربت في الخلاط وسايباه يتهوى ازاي. وبعدين ما غطوهوش. بعمل ايه بقى اصفيه كده كويس، اصفيه كده اهو. والغطا ما غطيش بقى، اقصد ده كده واغطي كده. ليه؟ عشان ده التهويه. اخليه كده ايه يتهوى عشان ما يبقاش ريحته ايه وحش. اهو دي الايه البصاره اهي. حطيت فيها ايه ده الفول المدشوش، شبت وبقدونس. غسلته ونقعته من بالليل. وبعدين الصبح غسلته تاني وحطيته على النار. حطيت عليه شبت وبقدونس وكزبره وبصل وتوم. فصصت التوم وحطيته. وسلقت معاه بطاطسيتين شلتهم. لو هي طلعت خفيفه كنت هضربها بطاطسايه معاه. طلعت كده مظبوطه اهي السمك اللي احنا عايزينه. خلاص بشيل البطاطس حمرتها وكلناها في اول الفيديو انتوا شفتوها. بصوا دي بقى كده ما استوت خالص. هحط معاها ايه مجموعه بهارات اهي. كل البهارات اللي عندي في البيت اللي احنا بنحب طعمها. حطيت كمون كزبره فلفل شويه كركم شويه ملح. خلوا بالكم الملح يا جماعه عشان بيعلي الضغط. ما تكتروش الملح. تشربوا ميه يا جماعه، الميه بتنقي الجسم. الراجل يشرب 4 ازايز في اليوم اللي هي بتاعت رتل حاجه الساقعه. والستات بيشربوا 3 عشان بتنقي الجسم يا جماعه من السموم كل حاجه. وميه على الريق. شربوا كوبايتين ميه على الريق يا جماعه قبل الفطار وقبل اي حاجه. واليانسون على الريق برضو بيمنع الامراض الوحشه. دلوقتي بقى ايه هنغرفها مع بعض ايه البصاره. هتشوفوا جمالها وحلاوتها. بسم الله الرحمن الرحيم. كده هي ايه خلصت خالص اهي. بصوا هطفي عليها. غليت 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 عشان لو مثلا ايه هتعمليها النهارده وبكره هتروقي الشقه هتعملي حاجه حضرتي اكلك وتخلصي الشقه وتروقيها وتلاقي طبق البصاره الجميل اللي هنا. بصوا بتغلي وتطقطق ازاي. زي ايه زي الرز بلبن. مش الرز بلبن بقول لكم يطقطق كده. بتطقطق اهي وبتغلي. هي كانت بتغلي من بدري بس انا مطيه عليها قلت عشان اوريها لكم. اغطي عليها بقى كده او اطفي اهي. شايفين الجمال والحلاوه. هغرف طبقين والباقي هيبرد. لو حد عايز تحت امر. محدش عايز بحطها ايه في الفريزر. بصوا اما كده الطبق كده. كل طبق ايه كده الكميه اللي هم عايزينها براحتهم. عايزين كبشه كبشتين براحتهم كل واحد براحته. بعدين بنحط بقى على وش هطفي بقى كده خالص اهو. بصوا الجمال والحلاوه. خلوا بالكم البقوليات دي اللي هي الفول المدشوش دي يا جماعه بتقتل الامراض الوحشه. بتنقي الجسم من السموم كل حاجه ضاره. وهنا مخلله بدنجان. بصوا في عايزينه بتومه بس وطماطم وفي عايزينه بالفلفل والطماطم اهو. ضربتها ازاي والطماطم اهي والفلفل والثوم اهو. انا بحب الثوم يبقى ايه ناعم. عايزينه ما يبقاش حامي الفلفل شيلوا البذر اللي فيه. عايزينه حامي خلوه بالبذر اهو. شايفين المنظر جمال وحلاوته. وشويه جرجير جنب البصاره. شفتوا الجمال والحلاوه. هنا بقى نحط ايه نظبط كده الاطباق اهي. نظبط كده الاطباق ونحط بقى اللي عايز. بصوا انا عامله ايه مجموعه بهارات اهي. كمون على ملح على كزبره على فلفل اسمر على كركم على كل حاجه عندي في البيت حطيتها وقلبتها. دي بقى بحط منها على الطحينه على السلطه على الباذنجان هنا اهو. شايفين المنظر اهو. حاطه ايه فلفل اللي عايزين. وحاطه طماطم تحفه فنيه يا جماعه. شايفين الجمال والحلاوه. الكمون اهو الفلفل والثوم. انا نسيت احط الخل والليمون. هجيب بقى خل وليمون واحط. ده بيبقى حاجه ايه روعه روعه روعه. طعمه جميل قوي يا جماعه والله العظيم. تاكلوا كده ويفتح نفسكم جنب طبق البصاره
الجميل الحلو ده. هنحط بقى على البصاره ايه دلوقتي؟ في ناس عايزه ايه؟ شطه. هنحط لها شطه كده. في ناس عايزه شطه. الناس اللي عايزه شطه هنا دي كده بقى هنعمل لها ايه؟ عايزه هنا كمان كزبره اهو كده، شويه كزبره حلوين. هنا شويه كزبره حلوين. في ناس بقى عايزه بصل اهو. اللي عايز بصل احط له بصل. او البصل اللي انا ايه عملته ده، عملته ايه؟ عامل شويه للمكرونه للمحشي. جيت وقت كده انا مستعجله والوقت ضيق معايا، اعمل ايه؟ انزل كيس البصل وعليه الطماطم اللي انا معصجاها. دول عايزين بصل حط له. مش عايز بصل براحته، كده كده هي فيها بصل من جوه وتوم وكل حاجه. التوم يا جماعه ده مضاد حيوي. قشروه وطحنوه وحطوه في الاكل جميل قوي قوي قوي. بصوا بقى اللي متحمر تحت ده انا هشيله. هحطه بقى ايه؟ للرز ابو بصله بتاع الصياديه. ده كده ايه؟ بصل اهو اللي عايز بصل. يعني ما تقولوش البصل كده اتلسع، لا، البصل اللي اتلسع ده ما برموش. بصوا جماله والحلاوته تحفه. احط له بقى ايه؟ شويه كزبره تاني اهو. بصوا جمال والحلاوه من البصل اهو بيتعمل. يعني انا كده ايه وانا بعمل البصاره؟ وانا بعمل بصاره طحنت بصل، طحنت توم، وحمرت البدنجان. بس البدنجان بقى ما صورتوش وانا بحمره. حمرت لكم بطاطس، كل حاجه يا جماعه. تعملوها كده اهي العيون ونولعها مع بعض. ورق اللورا ده بيقول لك الكوليسترول الدهون الضاره. قلبوا بقى كده الجمال والحلاوه ما تتعصب كده تبرد. تحطي بقى عليها الخضره بتاعت المحشي، تشيلي شويه كده منها مثلا حبه كميه كده تبقى للمكرونه جاهزه كده. تنزلي الكيس بصل جاهز وتحطي عليه الطماطم المتعصجه. كل حاجه تبقى جاهزه مع بعض كده يا جماعه. بنعلي عليه كده عشان تشوفوا الجمال والحلاوه. هبشيل بقى انا ايه البصل، لو في بصله متحمره قوي اشيلها اخليها ايه؟ للرز الصياديه او للبصاره كده. انا كنت موطيه النار طول ما انا بشتغل حاطه البصل اه، عشان ايه؟ الريحه والطعم يا جماعه ما تبقاش ايه؟ تروح من الاكل. النار الهاديه دي بتخلي الاكل طعمه جميل ويجيب اخر الشارع. بصوا بقى دي كده لو رميتي بقى فص ثوم مطحون دلوقتي اخر جمال وحلاوه. والله العظيم حاجه جميله جميله جميله. انا بحب ايه؟ النار تبقى هاديه كده. كده عرفنا خلاص. شفتوا كل حاجه وشفتوا البهارات اللي انا عاملاها كل حاجه اهي. دي بقى ناخد منها للسلطه للبدنجان بهارات دي، لسلطه الطحينه لبابا غنوم كده كل حاجه. وعملت البصاره وعملت البصل وسلقنا الكرنب وكل حاجه والدنيا حلوه. ولو في وقت كنت كمان اوريكم، هبقى اعمل لكم فيديو بقى للقلقاس واقول لكم فايده القلقاس ايه والسلق بتاعه والخضره وكل حاجه. احكي لكم كل حاجه عنها يا جماعه. ايه رايكم بقى في الفيديو ده؟ مجمعه لكم فيه شويه حاجات جميله قوي. جيت من بره والله دخلت على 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 المطبخ على طول، غسلت الكرنبه وحطيتها على النار. والبصاره كنت نقعاها وغليها امبارح وبردت، شلتها وقلت بقى بكره ايه؟ ظبطتها لكم اهي. دي بقى الحبه دول لو حد كل محدش او مش هيلاقي ايه تبرد وشيلها في كيس. حد طلب تحت امركم، اعمل لكم طبق يا جماعه ويجي لكم لغايه عندكم. بص البخار بتاعها طفيت خلاص انا عليها. والبصل خلاص كده ايه، ما بحبش ايه اغمقه قوي يا جماعه. يبقى كده اهو بامبا كده جميل. عارفه اما ترموا كمان عليها شويه كده من المتعصجه دي على اللحمه المفرومه، والله العظيم بيبقى اخطر خطير في الهوا بيطير. طعم جميل قوي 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 جميل. كل حاجه بتبقى حلوه لما تبقى على النار الهاديه. يلا بقى اقول لكم ايه، خليكم معايا لاخر الفيديو. ويلا بقى اللي ما عملش اعجاب يعمل، واللي عمل اللي يعمل لايك، واللي اول مره يشوفني يا جماعه يشترك في القناه. خلي القناه تكبر بقى كده وابقى معاكم على طول. ربنا يخليكم يا رب ليا يا رب، ما تحرمش منكم ابدا. اوريكم كل حاجه اهي عشان تبقوا ايه بتقولوا لي التصوير كده اهو. كل حاجه حتى البهارات اهي. انا بحن للبرطمانات الازاز دي يا جماعه والله العظيم. ده كان فيه ايه؟ عسل نحل. خلص غسلته وقمت حطها في التوابل. مع ان عندي العلب وكله، بس انا بحب البرطمانات او الازاز بس ريح فيها نفسيا. حتى ما بشرب في الحاجه الازاز. بصوا بقى التحفه الفنيه دي. قولوا رايكم بقى والكلام الجميل اللي انتوا بتقولوه لي. بدل ما تقولوا لي على الخاص قولوا لي في القناه يا جماعه وقولوا لي مشاهده كده. ربنا يخليكم يا رب. خلاص انا كده هطفي اهو. بص البصل اللي بحبه كده متعصق كده بامبا
يا دوبك يدبل. ورق اللورا معايا بيدي طعم. طب ابعد الكاميرا اهو عشان بتقولي لي ايه خلي ايه الكاميرا بعيد اهو. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وزودت الاضاءه قلت عشان ايه هطفي بقى كده النار لما تهدى باذن الله ربنا يكفينا شر الامه. لما تهدى بقى هشيل شويه مثلا لمكرونه، اشيل لي شويه انا احطهم كلهم في كيس واحد وباخدهم بالمعلقه. للمكرونه للمحشي ما اجي اعمل كده محضره انا حاجه المحشي كلها. خلاص عارفه ان انا هعمل بنزل الحاجه واقوم ايه لفاها وحطها على النار. كان هعمل بقى فراخ معاها بانيه زي ما هنعمل بقى. انا طولت عليكم النهارده بس ايه يا رب تكونوا استفدتوا كده من الفيديو يا رب. والبصل ده انا قايله لكم لما بيتاكل بيبقى ده انسولين عشان اللي عندهم السكر يا جماعه. واحنا كلنا والله محتاجين البصل. والبصله دي كده لما تعمل في الرز ده يا دوبك كده اتكسرت كده دبل كده بتتعمل في الرز صياديه عارفين بتعمر الدماغ والله العظيم. وده عشان الكوليسترول دهون الضاره. يا رب بقى يكون ايه الفيديو عجبكم وتكتبوا لي بقى ايه تعليقات جميله كده. انا اول مره اطول معاكم كده بس والله العظيم انا عملت لكم كذا حاجه ويا رب تكونوا ايه استفدتوا واستمتعتوا. يلا بقى اللي ما اشتركش في القناه يشترك يخش لي كده يقول لي ايه شويه كلام جميل. الله يبارك لكم يا رب وما نحرمش منكم. وصلوا وسلموا على سيدنا محمد. ويلا بقى استغفر الله العظيم. ويا جماعه انا نسيت اقول لكم البصاره بيتاكل معاها بصل. قطعوا البصله كده 4 كده وكلوا ساعه الاكل بالظبط. بتحمر الدماغ وعشان السكر ده فيها انسولين. بقول لكم ده فيه فايده جامده قوي زي التفاح واكتر. رب السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يا مطبخ ام حسن.